السلام عليكم دراري، مرحبا بكم في فيديو جديد. اول حلقة من ترولات، السلسلة اللي غادي ندير ديال الترولات. هذه اول حلقة منها. ان شاء الله غادي نديرو ترولات هاربين level stage الوحش، stage الوحش. المهم ديروا معكم abonner اللي كنت اول مرة كتشوفوني معكم واحد abonner، وخلي معكم واحد ال like وتفرج فيديو حتى الاخر. ان شاء الله الترولات واعرين، وخلي معك شي commentaire زوين الى عجباتك، واللي ما عجبكش دير dislike. بلا ما نطول عليكم في المقدمات، انا بداو الفيديو. واخا هبيت طلع راجل وتزوج بها. الله اكبر، الله اكبر. واو، صراحة ظريف الدري بزاف، ظريف الدري بزاف وقلبه عامر باينة من مورا الزواج غادي يكونوا تفاهموا بزاف، ياك؟ باينة باينة باينه، لا باينة باينه، غادي يكونوا تفاهموا وتيحن. لا لا، باينة باينة باينه. سترتك سترتك انت وبنتك وانت وامك، وفي الاخير تردي راسك انت اللي سترتيني. على انا متقوب انايا، على انا مشيت الامارات انايا. في لندن تم وضع مجسم لتلجئ المرأة بمناسبة يوم الأم. الله يستر من يوم الأب. I am the one, the way your son don't need. الله يستر الساطلة، الله يستر من ديال الأب، الله يستر. ما فيك والو، تتعود الساطلة. هي شوف هاد الجو، شوف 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 شوف، تتعود نوض تقود عليها من هنا. اللي حشم في ليلة الدخلة عيط عليا، مرتي حشمات، ممكن نجي بلاصتها. عرض هاي اللي سمونا في منتصف الجبهة، هاي اللي سمونا في منتصف الجبهة. جول، حطها في الجول يا رياض، حطها في الجول يا رياض. ياجي يلا تكمش سفيان الرامي، تكمش. الاخوان والاخوات سدوا خاميكم، راه هرب ليا. سد قبلتك كتفرج انت في الفيديو، سد قبلتك. دوز وجهي فاش كنشوف في المراية، وجهي في الحقيقة، وجهي في التصاور. صراحة خايب. شوف دابا انا راه زوين على هكا، انا زوين على هكا. يا ويلي، انا زوين على الفيديو. باش تكونوا شوية المهم، الزين كتتقطر. هي دابا ما بالكش، اما دابا راه تتقطر. شنو شحال ديال الزين تقطر. المهم. Oh my God! Wow! دوز هكا حسن. والله الا شوف شوف بالرجوله، بالرجوله الدريات، شوف بالرجوله هكا. والله الا تحسن من هكا. لا شد الحزام راسي وتزمر مونيك انت. What the fuck, what the fuck. دوز سبب عقلكم الموسخ تاع مصاصه ما بقيناش نقدروا نشريوها. انت خبيت، انا ما عنديش مشكل، كنشري مصاصه كنمصها في وسط الزنقة. C'est pas mon problème, c'est pas mon problème. سمح لي على ال français ديالي كتتنيكا، mais c'est pas mon problème. عقلك الموسخ خشي الزبالة. انا شنو سوقي؟ What the fuck. دوز حسيت باللي خاصني نجمع راسي وندير عقلي وما نبقاش نضحك، ولكن الحمد لله كان غير احساس ومشى. الحمد لله كان غير احساس ومشى. الحمد لله، الحمد لله. رجع للتفاهه ديالك، رجع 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 للتفاهه ديالك، رجع. اش من تصويره نحط في هادو؟ التصويره الاولى نحطها في الفيسبوك ولا الانستا؟ الانستا. واخا. وشنو نكتب عليها؟ اجي نعيش حياتك في بلاصتي. اصلا كاين هاد النوع هذا، كاين هاد النوع هذا. انا بنتلاقى مع مثلا مع الدريه، اشنو نقول ليها؟ شنو ندير معاها؟ What the fuck. انا بنمشي لهاد البلاصة هادي، اشنو كاين فيها؟ اشنو ناكل؟ بلاش هذيك انا بلاصة، راه ليا فلوس ونمشي ونجلس في داركم وانا نمشي بلاصة. هادشي اللي بقى ليا. والو بنت شافت تسرق الزيت. دابا شكون هي البنت؟ عقلي الطبلوكه. What the fuck. فين هو البنت؟ البنت هي اللي هازه الدري، الدري هو اللي مهزوز. راه ما مفهومش. انت اصلا انس باغيني خي لا ترطلط وترطلط. انت لا انت عندك ترطلنت ولا عندك ترطلنت. الله ياخذ فيك الحق. هاد صاحبتي ولات عصبية بلا قياس، شي نهار تقتلني. شكون اللي شاف فيكم هاد التسلل؟ شكون؟ دابا شوف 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 بالرجوله، كاين اللي غادي يشوف دابا هاد الحزاق هذا غادي يتسخري دماغو بحساب لانه شي دريه، خدام هو دابا وشاد اللي في عنقه، ولكن لا العكس. نحسبك، شوف نحسب لكم اربعة اللي ما شافش التسلل غادي نبينوه دابا انا. 1 2 3. رويتي، ها رويتي رويتي. ها هو اللي يدير. شتي انت عقلك موسخ، انت عقلك موسخ، انت عقلك موسخ. دوز هاد النوع اذا لعبتي معاه على فلوس ما كيفرقش بين الكره وجهاد في سبيل الله. صراحة الله الخصوص اللي كنتي لاعب على 5 دراهم، الله يستر على داك الرجلين ديالك وصافي. 5 دراهم، 6 دراهم، الله يستر. باينة فين الركابين اللي كيدير ويري ويري ويري. والله هذاك الا ضربك في الشوفيه جاك، الا الشوفيه جاك، الا الله يرحمه اخي يجي يدي والله المان، والله لا باقي مشيتي عليها. دوز ويري ويري الرجيلات. عرفتي تكثروا هاد الرجيلات هادو ولاو بزاف تاع الدراري كيديروهم سميتو. انا قال لك دابا ملي كتوضا 5 المرات في النهار شي حدين كيديروا الصابون داك الفاسي، العكر الفاسي تما. بلا بقى لكم ولا بلا ما تهضر. فوت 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 فوت. خاصك تكون قاري في الشينوا باش تقشع التسلل. يلا لا شوف شوف نعطيكم 5 6 تسلل. 1 2 3 4 5. ما قشعتي التسلل، انا نقول لك تسلل. روا البنو، روا البنو. شتي شتي اش مكتوب تما؟ هذيك الكلمة. يلا شوف الدريات راه كاين الانستغرام من تحت وسينديهم تما. يلا سيندي، كنتسناك كنتسناك. واش نبقى انا دايم ليكم ولا نبقى انا دايم ليكم؟ تا شوية شوية واخا شويه. وايلي، دري وكتاكل دانون بالمعلقه. هذا مشكل الدراري. بروجا تعلموا، تعلموا شويه، تعلموا، تعلموا. اصلا شكون اللي باقي تياكل دانون بالمعلقه؟ What the fuck؟ الا كنتي دري وكتاكل دانون بالمعلقه خرج. علاش هشام كتسب بزاف؟ ما بقيتش تسب. اسمع لي، بقى شي جري like و commentaire واسكن تما. ماشي ما كاينش مشكل. راه كاين الانستغرام لتحت، دخل t'abonner عندي وتشوف الستوريات ديالي واخا ما فيهم تقريبا. لا باقي تسب او غادي يعجبك الحال، يشدوك البوليس وما يشدكش. واه، عرفتي دابا شدو، تفكرت شد. حنا الدراري كيجدنا ما باقيش. خسرت الهضره. في المشكل قالت خسرت الهضره، والمشكل هو هاد الفيديو هادي هو داك دير لي abonner وكتشوف الفيديو كتخسر فيهم الهضره، وكيباش من الوجه. دابا انت بتبقى مع الدار تشوفهم. المشكل هادي هذا انك ناس تقرا كتدخل لك كتحك ليه، كتجلس والدري كيشدوه في بيضاتو. واو، كضطر تبقى جالس، كتبقى جالس وكتورك ليه بيديك تنوض واحد شويه، عاد كتنوض. ديك الساعة كتخدم ال squat في ديك اللحظه. فايلا قصحني، والله الا تقصحت، قصحت. الاخوان، نصيحة الدراري، فاش تقلب التليفون مرتك ركز على مده l'appel ماشي على الاسماء. ما يمكنش تهضر ساعتين مع مولات الحرشه. ذكاء الاخوان، ذكاء. لا ذكاء، مولات المسمن، مولات الحرشه، مولات الجلابه، مولات. لا تنمشيو مدفقين. نتوما عندكم الذكاء ديال الحمار. نتوما فاش كتكوني كتصوري وكتحركي شوية وكيمشي الفلتر، هو الصراحة الكادر نفسه، الكادر نفسه، غير الفلتر محي، ما باقيش ديري الفلتر. شوفوا، نداء، نداء يا ايتها الاخوات في الله، نداء يا أيتها التتيزات، وحق الله لأنتم أجمل نساء الكون، وحق الله لأنتم أجمل نساء الكون، ولكن هي ما باقيش ديروا دوك الصدر. انتم أحسن نساء. شوفوا، بدون فلترات، خذوا ديال الانستغرام، هي ديال سناب شات. لا، انستغرام هي فلتر تيصح لك الوان، لا سناب تيدخل هنا، يجبد لك هنا، تيدخل لك هنا، تيدخل لك هادي. هذاك تسمى كذوب. صح الالوان، داكشي ديال الانستغرام زوين، داكشي ديال سناب شات لا. فهمتي يا اختاه؟ واش فهمتي يا اختاه؟ يا دوز الانستغرام باس لا شي طوب بلا سناب، يعني دوز الانستغرام، دوز. الدراري ما تشوفوش هاد اللقطة ديال حشومه، حشومه تشوفوا واحد تيتعنب وتبقى حاضرين. حشومه. ما شراش ليك باك ايفون Pro Max، قتلوه، حسن ليك. باك قتلو، خاص ما شرالكش ما ايفون Pro Max قتلو. Oui، ما شرالكش ايفون Pro. انا با شرا لي انا التوارق، انا با الله يرحمه، الله يرحمه. اللي يجي يشوف الفيديو يدعي مع الاب ديالي، تقريبا مازال ما كملها، مات في 2020 11 شهر 11 فيه 28. اللي مات ليه والديه الله يرحمهم، واللي باقي ليه الله يطول ليه في عمره، الله يطول ليهم في عمرهم، الاب والام. دوز، انا بغيت ننعس عقلي دابا. العيالات اللي في الحبس ملي تيوصل رمضان وتيجيهم les règles، واش تعطيهم ياكلوا ولا تيبقاو صايمين؟ الله، داير الافكار كي ديري صارت الله. شكون عقل؟ شكون عرف كيفاش؟ شكون عقل من داخل الحبس؟ شكون عرف؟ عرف داري مشكلة. اللي عرف ولا اللي في الداخل تجاوبنا. لا، ما يمكنش تكون شي داخله دابا. دوز دوز، انا عقلي زوين بزاف، انا عقلي ما عمر قلتي لامك السمية ديال التويشيه ديالك سميتها شيماء الوالد. الصراحة ملي كتكون هاد الجلسة في سميتو، ملي كتكون جالسة هاد الجلسة في امك في الكوزينة وتا حداها، ويلي ويلي، كتهضروا في شي مواضيع، مدرسة، هاد الدريات، ها سميتها، باها، امها، ملي كتخرجوا، ملي كتمشيو، شحال من حاجة كتعاود فهاد الوقيته هنايا. ويلي ويلي، الفورما اللي كيبغيها العالم كامل الا الشباب. والله هادي تطلع لي بزاف في الفيسبوك هادي، والله الا كذوب. شوف دابا المغرب ديال دابا، المغرب ديال دابا اصلا دابا كاين فيه الشبان. المغرب من دابا واحد 5 سنين 6 سنين بيوليو فيه الشبان. اصلا حنايا الفئة العمرية هو الشبان. المغرب دابا هما الشبان، وحنايا والله ما كنبغيو حنايا الفورما ديال الشحمه. والله الا هادي احسن فورما. انا بالنسبة لي الفورما هي هادي، صدر، الكرش، والو لتحت شوي شوي ما كاينش شوي كيكا. هذاك هي الفورما، تلبسي اللي بغيتي، تكوني sportive زوينه. اما داك الشحومات، الكرش خارجه ب 6 مترو، les hanches خارجين ب 4 مترو، المؤخرة خارجه ب 60 مترو، الصدر مهرهر. شوفي الصدر واقف، انت عندك صدر مهرهر كتشديه تطلع، داكشي اللي خايب. هذه احسن فورما، الشعب كامل تيبغيها. انا معاك، انا I love you. ولا انت بحال هاد الفورما هادي. دوزيت الانستغرام، حط حطو في ال description، يسمعوا. صافي صافي، يلا وبوك الدراري، وبوك الدراري، يكونوا سالينا الحلقة الاولى ديال الترولات. نتمنى انها تكون عجبتكم بصراحة الله، ونتلاقاو في حلقة اخرى، وكنبغيكم بزاف. تهلاو.